بسم الله الرحمن الرحيم، مين هي؟ مرحبا. أهلين. توصلني على الشام؟ ايه تكرم عيونك، تفضلي. خير بردانة اختي؟ ايه. يلا هي شغلت لك المكيف. شايف الهوا السخن لوين عم يضرب؟ مع انه مو شغال لا على البارد ولا على الحامي. لك يلا يلا جاية جاية. ولك على بابي واقف قمرين. يلا وينك لهلا تأخرت؟ هلا بتروح علي وصلتي؟ لك شو تروح وصلتك؟ العالم ناطرينك أمم أمم، لك يقبرني كل مين لبس عباية لبس. هلا بدك تمشي ولا روح اخذ تاكسي ثانية؟ لك لا شو تاخذي تاكسي؟ إيه والله بحملك على ظهري. يلا اطلع اطلع خلصني بلا بأمر الحلو أنا.